بسم الله الرحمن الرحيم. خوتي المغاربة، مرحبا بكم. الموضوع ديالنا اليوم كيتعلق ب clé USB. Clé USB اللي كيوقع لينا ملي كنديوها للسيبير ولا كنديروها في شي PC اخر، كيضرب لنا un virus اللي كيخلق لينا فيها مشاكل، كيرد لينا كاع les fichiers اللي فيها des raccourcis. وهذا المشكل، هذا الفيروس هذا كيجعل كاع les fichiers فيها كيبانو لنا des raccourcis، وكيخلي les fichiers l'origine اللي كاينين في clé USB كيختفيو لينا، ما كيبانوش لينا، كيبانو لنا غير des raccourcis. باش نسترجعوا les fichiers ديالنا original هو الموضوع ديالنا اليوم. خوتي المغاربه، عندي واحد clé USB، انا exprès، هي exprès درتها في un PC فيها هذا الفيروس هذا اللي كيخلي les fichiers des raccourcis وكيخلي les fichiers original كيتختفاو، ما كيبانوش لنا في ال clé USB. ولكن كاينه طريقه باش نرجعوهم، هي الموضوع ديالنا اليوم. دابا هاد ال clé USB انا غنخشيها في ال PC عندي، automatiquement antivirus غي détecter les virus اللي فيها وغيقول لي واش نسيبريميهم. Automatiquement غنقول لي سيبريميهم. Voilà، نديرو نخشيو clé USB، نتسناو antivirus اش غيعطينا. Antivirus اش غيعطينا؟ هانتوما، voilà، شوفوا antivirus اشنو عطاني. OK، غنقول ليه me protéger، يعني غيسيبريمي ليا كاع les dossiers. هذوك les raccourcis كلهم يضطر باش انهم يسيبريميوهم. ها هو، شوف اش كيدير، كيعطيني كاع des virus. كنقول ليه كنعطيه انت، كنعطيه نتوما كيما كتلاحظوا، خاص نقول ليه tout supprimer باش يسيبريمي ليا كلشي، زعما les virus اللي كاينين عندي. نتسنى باش يسيبريمي. المهم نكملهم كلهم، غندير fermer. ملي غنجي نحل ال clé USB ديالي، هانتوما كما كتلاحظوا كنلقاها خاويه، يعني هذوك كاع les dossiers original اللي كانوا فيها مشاو ليا. وكاينين الناس اللي كتلقى عندهم مشكل، كاع عندهم شي حاجة اللي هي مهمة في هاد ال clé USB وخاصهم باش يسترجعوها. هذا هو علاش درت هاد الفيديو هذا، باش يستافدوا معنا الناس باش يعرفوا كيفاش يسترجعوا les données ديالهم. واخا، ها انت ما نمشيو دابا، غنعاود نمشيو ل poste de travail، غنحل هذا ديالي، غنحل poste de travail ديالي، غنمشي. هذه هي ال clé USB اللي وقع ليا فيها مشكل، هي هذه، هي كاينه في ال G. غنحلها خاوية ما فيها والو. Donc هنا كاينين حوايج اللي خاصنا نديروهم باش نسترجعوا les fichiers original ديالنا. نخرجوا من هذا، كنجيو الحاجة الاولى اللي خاصنا نديروها، كنجيو ل démarrer. بالنسبة للويندوز كتكليكي على démarrer، كتجي كدير la commande CMD، كتكليكي على exécuter، كيعطيك البلاصة فين دير les commandes ديالك. كدير CMD، كدير entrée، كدير entrée، entrée، كيعطيك هاد الشاشة هادي، هاد الشاشة كحلة كي كتبان لكم اخواني. هنا عندي انا في ال clé USB عندي في ال G، يعني خاصني ندخل ليها. كنكليكي على ال G وكندير deux points، كندير entrée. كندير entrée، كندير la commande attrib espace -s espace -h espace /s espace /d espace، كندير نجمة وندير point وندير نجمة. هانتوما كما كتشاهدوا اخواني الاعزاء، هذه هي la commande اللي خاصنا نديرو باش نرجعوا les données ديالنا. يعني اولا كندخلو كنديرو G في البلاصة فين كاين عندنا، فين كتبان عندنا ال clé USB في poste de travail اش من lecteur، وكنجي كنديرو هاد la commande هادي attrib espace -s espace -h espace /s espace /d espace نجمه point نجمه. كنكليكيو على entrée. كنكليكيو على entrée، كنعطيو كتعطينا يرجع لينا بان يرجع لينا يبين لينا بان راه رجع، راه حل، تبان لينا هاد العلامة هادي ديال G كما كتبان لكم اخواني الاعزاء. كنخرجوا منها، كنرجعوا دابا الا مشينا وحلينا poste de travail ديالنا وجينا حلينا ال clé USB ديالنا فين كاينه، كيعطينا les dossiers ديالنا هما كاينين كما كتشاهدوا اخواني الاعزاء. يعني هما راه كاينين les dossiers ديالي، استرجعتهم بطريقة زوينة، والا كانت شي حاجة مهمة كترجع ليا ما كتمشيش ليا. هذا هو الموضوع ديالنا بالنسبة اليوم اخواني الاعزاء، وكنشكركم بزاف على المشاهدة، واللي كنتمنى منكم هو انكم تشجعونا باش تابوناو معايا وب les j'aime ديالكم، باش comme ça تشجعونا باش نقلبوا على الجديد ونجيبوا لكم الجديد. و comme ça نتوما ملي غير كتابوناو معنا كتوصلوا في الايميل ديالكم كل جديد، كل جديد فيديو جديد نديروه ولا اي فيديو جديد نديروه توصلوا به. وكنشكركم بزاف.